يا ناس ربوا ولادكم. اليوم نهضر لكم على هذيك الظاهرة اللي دايرة حاله اللي صرات في باتنة، تاع هذاك الطفل اللي طلق هذاك الكلب على هذيك القطة اللي كانت enceinte وهجم عليها حتى لوين ماتت مسكينه. On en a marre من هاد الصوالح. انا شخصيا هنايا نشوفوا العجب مع دراري صغار، تلقاهم يعذبوا في الحيوانات، يضربوا فيهم، يلعبوا بهم. Et le malheur كي تروح تهضر مع les parents تاعهم تقول لك طفل صغير وما يعرفش، وعلى جال هاي راكم دايرين كيما هكا وراكم زايدين فيها. حنا ما قلنا لكمش تهلاو فيهم، ما قلنا لكمش وكلوهم، ما قلنا لكمش حنوا عليهم، برك خلوهم يعيشوا tranquilles. هاد الارض ماهيش تاعكم وحدكم، كيما نتوما ربي خلقكم في هاد الارض خلقهم حتى هما معانا ويعيشوا معانا بالسيف علينا وبلا مزيتنا. الا كان ما تقدرش تحن عليه وما تقدرش تهلا فيه وما تقدرش توكلو، على الاقل ربي روحك وربي ولادك انهم ما يروحوش ليهم وما يتوشوهمش وما يدوروش بهم. صدقوني انه مرة le mari تلاقى دراري صغار يلعبوا بقطه صغيرة، non seulement منحيينها على امها mais يلعبوا بها ال ballon. Vous imaginez que قطة صغيرة يا ربي عندها un mois ولا un mois et demi يلعبوا بها البالون. جابها طلعها للدار et heureusement تلقينا لها دار، تبناوها وراهم متهلين فيها وراهي عايشه معاهم. بزاف vraiment بزاف. Est-ce que تشوفوا بانه كي تولدوا التربية انك توكل ولدك وتلبسه وتقريه؟ انا ما نشوفش بانه هذه التربية، هذه حاجة بالسيف عليك ديرها له. Mais التربية انك تعلم ولدك ما يستقواش على كائن ضعيف عليه، لانه الحقره والظلم أسوأ صفة ممكن يكبر بها ولدك. وهذيك العقلية تاع ولدي صغير وما يعرفش، هذيك نحوها، parce que الطفل يتربى من اللي يكون صغير، من اللي يكون عنده عام déjà تبدا تربي فيه. Alors لا طفل يكون عنده 8 سنين ولا 10 سنين ولا 15 سنة قاعد يعذب قدام عينيكم في الحيوانات وتبان لكم باللي normal وتبان لكم باللي راهو مازالوا صغير، وكي يجوا الناس يقولوا لكم ويشتكوا لكم تزيدوا ديفونديو عليهم وما يعجبكمش الحال وزيدوا تدابزوهم من الفوق. Les parents اللي كيما هكا نشوف بلي déjà نتوما خصكم التربية. علاش رحتوا ولدتوا وظلمتوا ولادكم باش يخرجوا كيفكم نتوما؟